السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد على القناة. اليوم غادي نهضروا على واحد الموضوع مهم بزاف، العلاقة بين الفيتامين D 3 و K 2، وعلاش بزاف ديال المختصين كيعتبروهم ثنائي ذهبي للصحة. أول حاجة خصنا نعرفوها هي أن فيتامين D 3 كيساعد الجسم باش يمتص الكالسيوم من الأمعاء. بس السؤال هو فاش كيتمص الكالسيوم فين غيمشي؟ هنا كيجي الدور ديال الفيتامين K 2. هذا الفيتامين كيلعب بحال واحد المرشد في الجسم، كياخذ الكالسيوم وكيحطو في البلاصة الصحيحة اللي هي العظام والأسنان، وكيساعد باش ما يتجمعش الكالسيوم في الشرايين اللي ممكن يسبب مشاكل في القلب. يعني باختصار D 2 يساوي كيدخل الكالسيوم للجسم، K يساوي كيوصل الكالسيوم للمكان اللي خاصو، وهما اللي كيخدموا بجوج، كيقويو العظام، كينقصوا من خطر الهشاشة، كيساهموا في حماية القلب والشرايين، وكيعطيو واحد التوازن صحي مهم للجسم. ولكن ضروري نذكروا بأن هذه المعلومات غير للتوعية وماشي بديل عن استشارة الطبيب، خصوصا للناس اللي كيستعملوا أدوية السيولة أو عندهم أمراض مزمنة. شكرا بزاف على المشاهدة، ما تنساوش تدعموا القناة بلايك والاشتراك، ونشوفكم في فيديو جديد إن شاء الله.